السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. جمعة مباركة، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم شاركت معكم وجبة الغداء، درتها صباح، درتو بالكتف، يعني كتف صغيور، لما طيبتو حمرتو. déjà درت طعام في القناة، درتو بمرقة بيضاء، هذا درتو مرقة حمراء، درت له شوية سكر، هنا مغرف سكر، بسم الله. هنا درت له سكر، كيما ناس الجلفه. الناس الجلفه يديروا هاد الخطوة، يديروا له شوية سكر باش يجي بنين، ويديروا تاني مغرف سكر في la sauce يجي بنين، يعني ما يجيش حلو، ما تجيش la sauce حلوة، ولكن تنحي هذاك l'acidité تاع طوماطيش، فتجي مرقه يعني بنينه ومعتدله. نحب بزاف طعام تاع الجلفه، نوجه لهم تحية، تحياتنا لكل ناس الجلفه، ناس الهمه وناس الكرم. هنا للامانة هذه مرقه كنت مصورتها déjà من قبل، كنت حطيتها في اليوتيوب. هذه نهار اللي درت تريده نسيت باش نصور المرقه، كنت مزروبه، نسيت باش ما جاتش في بالي باش نصور la sauce كي كانت طيب، ولكن نفس التقليه، يعني نفس الوصفة، يعني نفس المرقه، نفس المراحل ونفس المكونات تقريبا. إذن هذا هو طبق تاعنا تاع نهار اليوم، طعام ولا كسكس بمرق أحمر، درتو بالكتف، مرقة تجي حمراء، نخلوها تعقد باش تجي بنينة. هنا راني سقيتو وتقاسمت الوصفة معكم. إذن هذا هو الوجبة تاع نهار اليوم، نهار الجمعة. حنا كل جمعة نحبو نديرو طعام ولا رشطة، مهم أكلة تقليدية. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو الخفيف الظريف يكون عجبكم. نقول لكم جمعة مباركة، وتهلاو في روحكم وتهلاو في الأمهات تاعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.